Hello there, beautiful people. I've heard that you Saudis going into the movie making business, and this is so good because I really want to stand with you in it. But we need to work more on building ourselves, if you know what I mean. And until that happens, here is top 10 movies that people made about you. No, I meant Saudi Arabia. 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 هلو هيومنز، السلام عليكم. أتوقع وصلتكم الفكرة. حنتكلم عن أفضل 10 أفلام لها علاقة بالمملكة العربية السعودية. استبعدنا في بحثنا الأفلام المنتجة في المملكة بحكم قلتها وعدم وجود صالات لعرضها أصلا، واخترنا الأفلام العالمية اللي كانت المملكة لها علاقة في قصتها. Hey Mike, you better look after them. I train these guys. Hey, I'm going to show them how it's done. And get a suntan. في المركز العاشر The One That Got Away، فيلم تلفزيوني غير سينمائي من إنتاج 96 في الوقت اللي يهدد فيه الرئيس العراقي صدام حسين بقصف إسرائيل بصواريخ سكود. ترسل قوات الطيران البريطانية وحدة مكونة من 4 جنود باسم برافو 20 للبحث عن مطلقات الصواريخ في الأراضي العراقية وتدميرها، مبني على قصة حقيقية تم تمثيلها في أفلام أخرى. إنتاجيا الفيلم سيء باعتبار سنة إنتاجه، تم فيه إظهار الشعب العراقي على أنه شعب غجري جاهل كل همه هو الدم وقتل الأجانب. علاقة الفيلم بالمملكة في بدايته، حيث أن القاعدة العسكرية التي انطلقت منها الوحدة كانت من مدينة الجوف بالسعودية، مستبعدين أن تكون اللقطات أخذت في المملكة فعلا. U.S. citizens are hereby strongly discouraged from traveling to Saudi Arabia. في المركز التاسع Escape Human Cargo، فيلم مبني على أحداث حقيقية لرجل الأعمال جون ماكدونالد اللي كتب قصته في كتاب سماه رحلة من الظهران. جون وصل للسعودية في السبعينات على أمل أنه ينهي صفقة تجارية مربحة مع شيخ سعودي ثري. نحن نعلم أن سكان المملكة في السبعينات ما كانوا بنفس المستوى الثقافي اللي هم عليه الآن، لكن إنك في زيارة واحدة للمملكة تعيش قصاص، رجم، يتحرش فيك جنسيا، ينضحك عليك في شغلك وينسرق منك جوازك، لا يعقل انه كل هذا يجتمع بهذه الطريقة. الفيلم من انتاج 98 وكل مشاهده تصرخ انه المملكة جحيم ويجب الهرب منه. الفيلم دراميا مقبول، لكن افكاره المبالغة جعلت منه 1.5 ساعة من المحتوى القميء المشوه لصورة المسلمين والسعوديين، ناهيك عن انه مواقع التصوير كانت في تل أبيب إسرائيل وكندا، بالاضافة انه معظم الممثلين لادوار السعوديين هم عرب من سكان إسرائيل بدون اي ممثل خليجي حتى. بطولة تريت ويليامز، والشيء الوحيد اللي ممكن يعجبك هو أداء ستيفن لانغ في الدور المساعد للبطولة. عرفت مين ستيفن لانغ؟ تتذكر الشاب اللي في دونت بريث؟ هذا الرجل دور لطيف وموهبته واضحة من التسعينات. I'll take my chances and they'll have to take theirs. They watch the clock, but time is running out. في المركز الثامن رول أوفر، أزمة اقتصادية، الدولار ينخفض بشكل مخيف، شركة على وشك الانهيار وزوجة صاحب الشركة تفقد في جريمة قتل. واضح انه العملية محتاجة فلوس، واذا احتجت فلوس فين تروح؟ اكيد للسعودية. يسافر موظف البنك مع أرملة صاحب الشركة للمملكة العربية السعودية لإقناع رجال أعمال بضخ واستثمار 500 مليون ريال لإنعاش خزينة الشركة. الفيلم إنتاج سنة 1981، يعني لك انك تتخيل اللقطات الطويلة والتفاصيل المعروضة في الفيلم. كالعادة تم عرض الجانب السعودي على انه خيمة، اموال طائلة، بالاضافة الى رز ولحم باليد الله لا يهينك، زائد وقت الصلاة ينسحب عليك ويتأجل اجتماعك. مجملا الفيلم ما كان فيه اساءات او افكار مغلوطة كثير عن المملكة، ويعتبر فيلم مناسب للمهتمين بمجال المالية والمحاسبة. I would like to introduce Gertrude Lothian Bell. You will not scare the young man with your intelligence. Get me out of here, anywhere, please. What about Tehran? في المركز السابع Queen of the Desert،
السيرة الذاتية للكاتبة وعالمة الآثار البريطانية جيرترود بيل. نهاية الحرب العالمية الأولى وفي أواخر أيام الدولة العثمانية، عالمة بريطانية تنتقل بين طهران وسوريا ومنها إلى حائل لاستكشاف حياة البادية. قصة متزنة قلت فيها المبالغات، عمل فيها المخرج والكاتب وارنر هيزورغ على إظهار جمال الصحراء بلقطات واسعة تذكرنا بروعة لقطات لورنس اوف ارابيا، الفيلم التاريخي اللي ظهرت شخصية الرئيسية مرة أخرى في هذا الفيلم يمثلها روبرت باتنسون، بطولة نيكول كيدمان وأداء مختلف للوسيم جيمس فرانكو. ارتبط الفيلم بالمملكة في عدة مواضع، منها ادعاء أنه بنصيحة جيرترود بيل قامت الإمبراطورية البريطانية بدعم قيام المملكة العربية السعودية. Hey, Dad. It's Alan. Alan, you sound like you're on the moon. No, I'm in Saudi Arabia. في المركز السادس A Hologram for the King. رجل أعمال أمريكي يخسر معظم ما يملك، فيتم إرساله ليبيع منتج شركته للناس اللي عندهم فلوس كثير، فبالتالي سافر للسعودية ليعرض المنتج للملك شخصيا. قصة الفيلم مبنية على كتاب بنفس العنوان. بغض النظر عن القصة، الفيلم هو عبارة عن تمثيل حي لتجربة رجل أمريكي في المملكة، فيتم إسقاط كل الصدمات الثقافية وما يميز السعودية عن باقي الدول: الصحراء، الرقصات، طريقة معاملة السعوديين للعمالة، ومدى التزامهم بمواعيدهم. بشكل عام هناك القليل من الأحداث اللي تم تضخيمها لتناسب ستايل هوليوود في العرض. من الطبيعي أنك حتستمتع بردود أفعال توم هانكس خلال مواجهته للحضارة السعودية، بس احتمال تصيبك خيبة أمل من القصة ككل. الفيلم ما مثل نجاح للشركة، تم تصوير جميع المشاهد في المغرب باستثناء بعض اللقطات الخارجية لمدينتي الرياض ومكة. عدد الممثلين الخليجيين لا يذكر، بالإضافة إلى أنه تم منع عرض الفيلم في الإمارات وقطر وبعض الدول العربية. You can't think while I'm giving you a few love taps? How the f*** are you going to fire your rifle when grenades are going off in your face? What the f*** are you even doing here? Sir, I got lost on the way to college, sir! في المركز الخامس جار هيد. دراسة نفسية لمشاة البحرية الأمريكية خلال عملية درع الصحراء في حرب الخليج. الفيلم مبني على كتاب بنفس الاسم للكاتب والجندي السابق أنثوني سوافورد، اللي هو الشخصية الرئيسية في الفيلم. لن تلاحظ الكثير من معالم المملكة بحكم أنه كل الأحداث تحصل في الصحراء ما بين السعودية والكويت. الشيء الوحيد اللي ممكن يذكرك بالمملكة هو آبار النفط المشتعلة. تصويرا، المخرج سام ماندز أبدع في لقطات بأحجام مختلفة لرجال المارينز في الصحراء، وقدر بمساعدة المؤثرات البصرية إنه يصور لنا حياتهم في الحرب بشكل واقعي. دراميا، الممثل جيك جالنهال ورفاقه يوصلوا لك مشاعر الأسى والإحباط وسط الحرب الميتة بإتقان. تم تصوير كامل الفيلم في صحاري ولاية كاليفورنيا وما ترشح لأي جوائز ضخمة. Allegedly unsophisticated enemy has realized that we are an easy target. Our world is a lot simpler to put to an end than you might think. رابعا Body of Lies. يضيع عميل CIA الأمريكي بين أوامر مدراءه في CIA وجهاز المخابرات الأردنية، وهو في مهمة في الأردن للبحث عن إرهابي إسلامي خطير. الفيلم يعرض لقطات من الأردن، الإمارات، تركيا، هولندا، سوريا وغيرهم، بينما حقيقة كل المشاهد تم تصويرها في المغرب والولايات المتحدة. شراكة نادرة بين ليوناردو دي كابريو في البطولة والمخرج ريدلي سكوت، ناهيك عن دور القدير راسل كرو الرائع. الإيجابي إنه الفيلم يصحح بعض المفاهيم عن العرب والمسلمين. السلبي إنه الإرهابي الخطير درس في جامعة سعودية، بالإضافة إنه لسبب غير معلوم لوحات سيارات الإرهابيين سعودية. Your Excellency, Special Agent Fleury of the Federal Bureau of Investigation and his colleagues. This is not America. Your safety is my primary concern. في المركز الثالث The Kingdom.
بعد التفجير الإرهابي بمجمع الرحمة السكني بالرياض، فريق من الFBI يصل للمملكة لمساعدة الاستخبارات السعودية في القبض على الإرهابي أبو حمزة. الفيلم جيد على صعيد القصة، ولكن تستوعب منه الآتي: الشرطة السعودية تفشل في حفظ الأمن، الأمريكان هم دائما وحدهم من يجدون الحلول، زائد الأمراء دورهم هو التحدث للإعلام وتربية الصقور فقط. أترك لكم الحكم على مدى صحة هذه الادعاءات. كسعودي هذا الفيلم يظهر لك كيف يتم عرض الأحداث بالطريقة الهوليودية. إخراج بيتر بيرج اللي طبيعي ما استطاع أنه يدخل المملكة، فكان التصوير في صحاري الولايات وقصور مدينة أبو ظبي الإماراتية. بطولة جيمي فوكس وجيسون بيتمان. عدد الممثلين السعوديين 0، وتم منع عرضه في بعض الدول العربية. غادي نمشيو من هنا ديالطا. في المركز الثاني لي غراند فوياج أو الرحلة العظيمة. رضا شاب فرنسي من أصل مغربي يأخذ والده في رحلة برية من جنوب فرنسا إلى مكة لأداء فريضة الحج، وفي أثناء الرحلة تبدأ التناقضات والفروقات الفكرية الواضحة بين الابن والأب. الفيلم إنتاج فرنسي مغربي أظهر معالم الدين الإسلامي بشكل جيد. معظم اللقطات المصورة في الدول العربية تم تصويرها في المغرب باستثناء لقطات مكة المكرمة. من الأفلام النادرة اللي تم السماح لها بالتصوير في مكة، والفيلم السينمائي الوحيد اللي سمح له بالتصوير أثناء الحج. المخرج إسماعيل فاروقي يقول: أثناء الحج الناس لم تعطي أي اهتمام للكاميرا أو فريق العمل، الحجاج كانوا في عالم آخر. رغم أنه الخط الزمني للفيلم كان يمشي ببطء، إلا أنه الفيلم لاقى قبول كبير وترشح لجائزة بافتا لأفضل فيلم غير إنجليزي، بالإضافة لفوزه بجوائز عالمية أخرى. What's your name? Malcolm Little. No, that's the name of the slave masters who own your family. You don't even know who you are. Who are you? في المركز الأول مالكوم إكس، السيرة الذاتية الملحمية للأفريقي الأمريكي مالك الشباز أو مالكوم ليتل، منذ أن كان عضوا في عصابات المخدرات والسرقة، مرورا بسجنه وتحوله تدريجيا ليصبح ناشط لحقوق الإنسان، مناهض للعنصرية وداعية إسلامي عظيم. قصة مالكوم إكس من أعظم وأكثر قصص التغير والبحث عن الحقيقة تأثيرا، وما زاد القصة روعة هو أداء دينزل واشنطن الاستثنائي. الفيلم مدته تزيد عن 3 ساعات من إنتاج 92، وهو قطعة فنية تتعلم منها الكثير عن صناعة الأفلام في ذاك العقد. إخراج سبايك لي، وترشح لجائزتي أوسكار، جائزة جولدن جلوب، ويرى الكثير من النقاد أنه يستحق أكثر من ذلك. علاقة الفيلم بالمملكة تكمن في أنه أول فيلم غير وثائقي يؤذن له بالتصوير في مكة. تم انتقاء وحدة تصوير ثانوية وإرسالها لتصوير شوارع مكة المكرمة والمسجد الحرام. أنصح فعلا بمشاهدة فيلم مالكوم إكس. And now, do you still want people to make movies about you? Or you wanna start speaking yourselves? Got a lot of enemies, got a lot of people trying to